نهضر لنا اليوم على التواجد ديالك في مهرجان الدولي للفيلم مراكش من بعد غياب على هذا المهرجان. فرحانة بزاف لان الحضور ديالي كان بالفيلم ديال اوتيستو. عجبني الحال لان الجمهور استقبلوه مزيان وعجبوه، وانا فرحانة انني كاينه في مدينتي، فرحانة aussi باش نرجع. شكر كبير le prince مولاي رشيد على الثقة اللي عاود دار فيا، وشكرا بزاف لزهور الفاسي الفهري اللي تاقت في le talent ديالي وعاودت رجعتني مرة اخرى. donc العرض ما قبل الاول le film كان في le festival، ولكن امتى غادي يكون العرض في القاعات السينمائيه؟ باقي عندنا quelques festivals، حنا غاديين دابا ال festival في les États-Unis، و je crois مورا رمضان ان شاء الله يكون في les salles cinéma. شفنا ان هذا الفيلم كان هو العودة ديالك، ولكن قصة مختلفة على الاعمال اللي اخر عمل اللي كنتي درتي. donc شنو الجديد بالنسبة لك في هذا le rôle هذا؟ اخر عمل درتو كمغربي، اما انا كنخدم بزاف في فرنسا، اخر عمل درتو هو مسلسل سميتو نسمات مع un grand réalisateur français، وهدف اللي ديال المغرب c'est un retour après 10 ans اللي ما خدمتش مع مخرج مغربي. انا فرحانة بزاف لانه c'est différent، مليكة واحد ال personnage اللي حبيتها بزاف، وكنتمنى من هنا لقدام مع نفس l'équipe مع نفس المخرج on prépare une surprise. donc عندك une surprise في السينما، وكاين في التلفزيون غنعاودوا نشوفوك ولا لا؟ والله pour l'instant ما كنظنش، لانني انا مركزه على السينما وخاصة السينما d'auteur. ما كنظنش غيكون عندي الوقت باش نوفق ما بين بجوج. وانا كنشوف ان les collègues ديالي الممثلين اللي كيدوزو في رمضان زوينين بزاف، كاينين بلاصة ديال البنات كلهم. كنظن انا زايدة او ناقصه ما غاديش ندير شي différence. معكم واحد الشخصية في الفيلم اللي هي الخراز، اللي هو ماشي ممثل ولكن كيشارك في الفيلم بنيت بالمهنه الحقيقية ديالو. هضرينا على كيفاش كانت الكواليس التعامل معاه. والله هي الكواليس كان زوينه، ولكن للاسف من بعد حيدناه في المونتاج و il existe plus في المونتاج. كنشوفوا واحد المشهد كنسمعوا la voix ديالو، كنشوفوه profil، اما هو كشخص انسان عظيم جدا، وخا عزيز عليه يهضر بزاف وينصح بزاف. كانت واحد 3 jours معاه inoubliables. Et tous à droite, s'il vous plaît. À droite, s'il vous plaît.